فنانينا عم يشاركونا بكل مناسباتنا، بكل حملاتنا الوطنية، بكل مسيراتنا الوطنية. زقفة كبيرة لفنانين سوريين عم يشاركونا بهالمسيرات. نستمع لكلمة صغيرة لفناننا بسام دكاك، فليتفضل. أول شيء باسم كل الفنانين الشرفاء بقول لكم كل عام وسوريا بخير. هي الساحة مو اسمها ساحة سبع بحرات، اسمها ساحة 23 مليون سوري. غير ثلاثة ما بنختار، الله وسوريا وبشار. غير ثلاثة ما بنختار، الله وسوريا وبشار. قولوا للعرعوري يحلق دقنه، لأنه الشعب السوري مع بشار الأسد. قولوا للعرعوري يحلق دقنه، لأنه سوريا الأسد مع شعبها مع بشار الأسد هي بخير، وكل عام وانتم بخير. ايوه ردوا وراي اذا بتريدوا. باسم الاب والابن والروح القدس. قل هو الله احد، بل قل هو الفرد الصمد. لن تركع أمة يقودها بشار الأسد. هلا بدنا نستمع للفنان والنجم الوطني. صباح الخير، صباح الأسد.